إذا مرحبا بك. نتمنى أن يستمر هذا العطاء وهذا التميز. تفردتم، ماذا تقول للنشئة للشباب وكذلك حول هذا المهرجان؟ وأنتم تمثلون مدينة مكناس وأعطيتم هذا العطاء الذي سوف تتميز تاريخيا مدينة مكناس. لكم الكلمة، الاسم والصفة. السلام عليكم، معكم أنس الطوجديد، مدينة مكناس، فنان شارع. اليوم تم التتويج ديالي في مهرجان فيكار ديال مكناس لسينما التحريك، و هذا الفيستيفال كيعطي بزاف ديال الفرص لبزاف ديال الشباب باش يبداو في هذا المجال ديال سينما التحريك. على حسب السؤال اللي قلتي لي، نعم، على حسب شنو غادي نقول للشباب اللي يلاه بادين. شنو هي النصيحة ديالك؟ النصيحة ديالي للشباب اللي يلاه بادين، أول حاجة أنا غادي نهضر مع كاع الدراري اللي كيديروا سينما التحريك ولا اللي كيديروا شي حاجة أخرى متعلقة بالرسم ولا بالفن. هي من تبغي أي واحد من يبغي يدير شي حاجة يشوف يحداه، يشوف داكشي اللي عايشو، داكشي اللي كيقيسو، داكشي اللي كيقيسو كل نهار، داكشي اللي عايش به. حيت تما فين كاينين الافكار، حيت اغلبيه من راسي وزيد، يعني الذات والواقع المحيط، داكشي اللي عايشين فيه. حقاش ديما ما كنبغيو نصاوبوا شي حاجه لا في السينما لا في الرسوم لا في اي حاجه، ديما كنشوفوا شي فيلم اللي عجبنا ياك وكنقولوا انا غدا ولا بعد غدا غادي نمشي ندير واحد بحال. اذا هنا تقليد، تتكون ديما داك التقليد. علاش كتبغي دير ولكن كتبغي تقلب على الحاجه اللي غادي تعطيك اكثر. هي لا، كلشي راه كاين حدانا، فهمتيني؟ كلشي داكشي اللي كتعيشو كل نهار، داكشي اللي كتقولوا كل نهار، تما كاينين الافكار، خصنا نعرفوا نلقاوهم. نعم. اذا الان الجائزه هل ستقف هنا او هذا سوف يكون رهان عليك على اساس ان تطوير، ولما لا تكون الفائز في النسخ الاخرى ان شاء الله؟ هي الجائزه هي نعم، الجائزه هي بدايه، فهمتيني؟ هما كيعطيوك الجائزه باش تبدا الفيلم ديالك، باش تصاوب، فهمتيني؟ ماشي كيعطيوك باش ربحتي وصافي، لا، كيعطيوك انطلاقا. تيعطيوك الجائزه باش تصاوب الفيلم العام الجاي، حقاش هذا الفيلم خصو العام الجاي يدوز في الفيستيفال. هادشي اللي كاين. فوالا، اذن هذه فكره تعطتنا حتى حنا باش نعرفوا بانه هذا هي البدايه، ومن بعد ان شاء الله الجائزه الكبرى تكون ان شاء الله نتمناو يكونوا مبادرات بحال هكا في مكناس وفي برا. اذا اردنا شباب في نفس يعني هذه البصمه ديالك في مدينه مكناس، ماذا تقول الجهات المسؤوله وكانت حاضره في هذا اللقاء؟ واخا هذا واحد السؤال مزيان. هذا ما هضرتش على مكناس بالضبط. مكناس فيها بزاف ديال المواهب وبزاف ديال الدراري اللي كيديروا بزاف د الحوايج، فهمتيني؟ ولكن تقهروا بهذا المصطلح، القهر مادي. بس قبل ما نوصلوا للمادي كاين قهر قبل منه، فهمتيني؟ هو ديال ما كنتحاوروش معاهم، ما باغيينش نتلاقاو معاهم، ما كنهضروش معاهم، فهمتيني؟ حيت مثلا انا كندير فن الشارع، الا بغيت نرسم في شي حيط خصني الرخصه، اكيد، فهمتيني؟ باش ناخذ الرخصه خصني نطلعوا نهبطوا بزاف. لابد من فضاءات خاصه. الا تفكرون في فضاءات خاصه؟ ماشي ضروري يكونوا فضاءات خاصه، الفضاءات كاينين، فهمتيني؟ كاين عندنا بزاف د البلايص اللي نقدروا نديروا فيهم، فهمتيني؟ عندنا دور الشباب، عندنا دور الشباب. ربما التراخيص هو تقنين، ربما تجي ترسم في شي حائط ديال شي حد، ربما يكونوا مخلفات، واذا كان لكم ترخيص ربما سوف يكون انتم ماشي ضروري تقنين، هي تبسيط المساطر. هذا هو. نعم، فهمتيني؟ باش لا تبغي تاخذ رخصه راه خفيف بزاف بسهوله، اكيد كتعيا، فهمتيني؟ كتقول امشي رسم في السكه. نتوما كيف ما كتعرفوا السكه فيها واجهه، حيط كاين فيها واجهه. علاش كنمشيو للسكه؟ حيت ما فيناش اللي عاد نبقاو نعموا قراتنا باش ناخذوا، فهمتي؟ كتعيا، ما كيبقاش فيك داك الشيء باش تصاوب داك الشيء. هادشي اللي كاين. اذا هادشي اللي كاين، رسالتك راه غتوصل للجهات المعنيه. نتمنوا ان يفكروكم فضاءات اللي هي تليق بالمدينه، بالتسويق للمدينه، ولما لا نديروهم، كنحاولوا نخلقوهم من راسنا. هادشي اللي كاين. كلمه ديالك للاسره، الاصدقاء ديالي. نعم. وانت غتبدا هذه المغامره، لان هذه بدايه. المغامره باديه عندي بشحال هذه، وانا بادي في هذا. انت مسرور بزاف،
الحمد لله. بزاف. علاش؟ حيت شافوا الناس غادي يشوفوا شنو غادي يجي من بعد، فهمتيني؟ دابا حقاش علاش عجبني هذا الشيء؟ حيت دابا طراسات عندي باللي انت خاصك تورينا واحد البروجي العام الجاي، اللي هذاك البروجي هما غادي يجيو يشوفوه ضروري، فهمتيني؟ هذه احسن حاجه، حقاش شحال من حاجه كنديروها ولكن ما كتلقاش لما توريها. انت الان اصبحت يعني في بدايه الطريق صحيح. هل انصفك الاعلام؟ اعلام ماشي المغربي. باش نقدر نقول لك واحد الصريح دابا اللي انت براسك ما عارفوش. انا ديت ارابس جوت تالنت في ام بي سي 2014 2015 وصلت للدومي فينال، فهمتيني؟ وهذا راه ماشي شي حاجه سهله باش توصل لتما. غير الاعلام راه زعما ما كندافعش على الاعلام، ولكن هل لك اتصال مع وسائل الاعلام؟ هذا ان من الصعب جدا ان يكتشف الاعلامي شخص مغمور مثلا، ولكن ماشي خدمتي انا نقلب، فهمتيني؟ ماشي خدمتي انا نقلب على الصحافه باش كيف نعرفك وانت في فضاء تقول انك في السكه وفدا؟ ربما السكه راه كلشي كيدوز على الدراري، واخا الا المسافر ما نهضروش على السكه، فهمتيني؟ ارابس جوت تالنت الاعلام كيدوز على كل شيء، فهمتيني؟ يعني الناس راه شافوا هذا الشيء. الاعلام يوجه لك يده، ولكن ماشي حيت طلعتي الان، ولكن هو راه هنا الاشاره. نتمنى انه اول حاجه الفيستيفال كبير، فهمتيني؟ هما كيجيو ضروري باش يصوروا ياك، وثاني حاجه هذه فرصه الحمد لله باش يعرفوك اكثر. معطله شويه بالنسبه للحوايج وهي مهمه بالنسبه لنا والحمد لله كتابعنا كما كتقول، ربما كتعرف التغطيات ديالنا. وحنا كنوجهوا للشباب بطبيعه الحال، حنا كنوجهوا للشباب ودائما كنقولوا لك كتفاعل حنا كشأن محلي كشباب كرياضه كثقافه، نحن رانا الاشاره. مرحبا. شكرا. كيف ما قلتي حنا ماشي في السكه كنرسموا، راه رسمنا حدا الولايه. هذا مثال لان ما لقيتوش الفضاءات مشيتوا لتما. هذا مثال، ولكن راه قربنا لكم بزاف كاع مع المهرجان ديال امين وكريم. وي وكنت حاضرا. راه كنا رسمنا حدا سميتو حدا الولايه، فهمتيني؟ انا اللي كنت رسمت كبور الا كنتي تستعمل تما. فوالا هذيك راه السونتر د مكناس بطبيعه الحال، فهمتيني؟ الا رسمنا حدا في الكونسيرفاتوار، فهمتيني؟ الحيط اللي درنا رسمنا انا وواحد جوج حدا كونسيرفاتوار من جهه اخرى ما يتصلح ما يتصاوب. حنا كنقربوا جميع المستطاعات ديالنا، كنحاولوا نقربوا، ما يمكنناش نديروا كل شيء. إذا أنا أهنئك نيابة على الإعلام، والإعلام سوف يكون مواكبا لك. هذه فرصتك وفرصة كل الشباب. إذا ألقاك مرحبا السنة المقبلة إن شاء الله. مرحبا. ويعني وحنا رانا الإشارة باش نواكبوك في العملية ديالك. خذ الهاتف ديالنا والتواصل ديالنا. إذا ألقاك في رعاية الله. بلادي نيوز. لكم الكلمة. إذا هذه الافتتاح ديال الدورة 18 لمهرجان سينما تحريك مدينة مكناس. نحتفي بالسينما الإسبانية من خلال استضافة أسماء إسبانية، المخرج ألبرتو فاسكيز مثلا، ونحاول أيضا أن نقدم فرجة سينمائية للأطفال فقط، ولكن بغينا نبينوا بأنه السينما التحريك لا تقتصر على الأطفال فقط، فهي فرجة عائلية، فرجة للكبار أيضا، وهي أيضا فرصة للناس باش الجمهور ديال المدينة يلتقي مع أسماء ديال التحريك العالمية. يعني بالنسبة لهذه النسخة يعني ما يميزها عن سابقتها؟ انا اظن ما يميزها هو الحضور الجماهيري، يعني كل سنه الجمهور ديال مدينه مكناس كيحضر بقوه المهرجان. ما يميزها ايضا هو الحضور ديال اسماء كما قلت لك بارزه، نحاولوا كل سنه نجتهدوا اكثر ونجيبوا اسماء معروفه في هذا البلد السعيد. المشاركه المكناسيه في هذه النسخه هذه والنسخه اللي غتكون ان شاء الله. المشاركه المكناسيه حنا كمنظمين لا كفائز في حنا كتنظيم راه مدينه مكناس ماشي لا فائز بالنسبه للمشاركه. اذا هو كانوا 9 ديال لي دوسيي. نعم. اللجنه اللي هي لجنه دوليه ارتأت انها يربح هذاك الولد. اذا هذا مكسب كبير لمدينه مكناس. هذا مكسب كبير لمدينه مكناس والمغرب ان شاء الله. شكرا سي بيوض، تحياتي في امان الله. جديد هذه الدوره هذه اولا هو الحضور ديال المدرسه الاسبانيه كضيف شرف.
والجديد أيضا ونحاول كل سنة أن نجدد أنفسنا من خلال استضافة أسماء معروفة في سينما التحريك العالمية، الأمريكي بيتر دوزيف، الفرنسي ميشيل روسلو، منتجين، مخرجين، مهنيين، كتاب السيناريو. الفكرة أنه الجمهور يلتقي مع هذه التجارب العالمية، وهو فرصة أيضا للشباب المغاربة اللي كيحضروا الورشات أنهم يلتقيوا مع مهنيين اللي يتعلموا منهم هذا لي ميتي الحرف ديال السينما التحريك. بالنسبه للتم ديال هذه الدوره هذه شنو؟ لا كما قلت لك كاين تكريم المدرسه الاسبانيه، ولكن كل سنه يعني ماشي بالضروره تكون واحد التيمه، حيت الفكره هي كما قلت لك تقديم فرجه سينمائيه متنوعه للصغار والكبار. صافي. Mardoché Delico, président de la Fondation Aïcha, concert de Meknès. Quel est les news de cette édition? Alors, c'est un festival, c'est la 18e édition du festival. C'est encore une très belle édition, puisque je vois que nous recevons cette année encore de très grands réalisateurs, de très grands producteurs, qui vont exposer à notre jeunesse l'art et la technique du cinéma d'animation et du film d'animation. Et ce sont des cours, puisque vous verrez, puisque vous serez là, qu'il y a des cours pour les enfants de différents âges, dans différentes matières de la réalisation d'un film. Et j'espère que nos petits-enfants en profiteront et que ça éveillera en eux l'envie de faire eux aussi un peu de cinéma peut-être. Merci. شكرا. أنس. شكرا بزاف. واحد الكلمه اللي بغيت نقولها لكاع الدراري اللي في الدومين حتى اللي ماشي في الدومين، هي ديما كنبغيو نديرو شي حاجه نشوفوها حدانا، نفكروها في داكشي اللي قريب لينا، لحقاش اغلبيه ملي كنبغيو نصاوبو شي انيماسيون ولا شي حاجه ديما كنفكرو نصاوبو شي فيلم اللي ديجا شايفينو عجبنا ولا شي حاجه هي لا نصاوبو غير داكشي اللي حدانا، نفكرو غير في داكشي اللي حدانا، الافكار موجودين وعطا الله ما يدير. وشكرا. Alors, rapidement, nous allons présenter la 4e édition de la résidence francophone d'écriture pour le film d'animation. Donc, je vais demander à M. Xawi Kawatopor de venir avec des films pour dire deux mots. Et je vais vous présenter les 6 résidents. Donc, je vais vous présenter, donc vous vous levez, on vous voit. Donc, Elise Ougarten pour la France, Ahmed Ben Nazif de Tunis, Darius Dada de Cameroun, Erbreyek de Belgique, et Olivier Dekin du Sénégal. Donc ils sont là pour moi. Vous pouvez nous dire deux mots brièvement. Merci, bonsoir à tous. Pour vous dire, j'ai vraiment cherché 2 mots à dire à propos de l'hommage de M. Kotabé à Isao Takahata, tellement je fais partie des personnes qui ont été bouleversées par la rencontre de cet homme et par l'hommage que M. Kotabé a fait ce soir à cette grande figure, à ce grand cubaniste. Je n'ai pas trouvé les mots, donc je vous fais part simplement du monde entier de venir travailler à Fontevraud, bénéficier de ce lieu. Connu un état de mort cérébrale pendant de courtes minutes et qui, au bout d'un long tunnel, ont vu la lumière blanche éblouissante et aveuglante. Un hommage, je vais être sincère avec vous, en vérité, ça fout les jetons. C'est la flamme du dernier kilomètre. Ne me dites pas que c'est la dernière ligne droite, je viens juste de commencer. Merci Mohamed, Jean-Paul, merci au Festival de Meknès, merci aux créateurs, producteurs, techniciens, à tous ceux sans lesquels rien n'était possible. Je vous promets que tant que vous me ferez confiance, je ne lâcherai rien et je prends cet hommage comme une invitation à mourir sur les planches.
Mais l'homme est mortel, Didier Brunner est un homme, et donc Didier Brunner est mortel. C'est pour cela que ma succession, je la prépare avec passion. Paul Valéry et sa formidable équipe. Excusez-moi. Je suis un peu bouleversé, hein. Je vous avoue que cet hommage est formidable. Ce qui me rassure, c'est que ce sont des amis chers qui m'offrent cet hommage formidablement touchant. Mais je comprends bien aussi que vous me rappelez à l'ordre, et vieille baderne, il faut mettre des bouchées doubles, il ne faut pas t'endormir sur tes lauriers, il te reste quelques jours pour terminer ce que tu as commencé, et que de toute façon tu ne termineras jamais. Merci de me tirer la chevillette. Et avec des amis très chers comme Thibaut Ruby et Manu Delétang, que vous avez vu, qui produit toute nos musiques. Cette société, pour continuer le travail qui a été commencé sur les armateurs, la ligne éditoriale restera la même, et je resterai toujours fidèle à ce festival magnifique qui est le festival du FICAM à Meknes, parce que je trouve que c'est un pont vraiment essentiel, important entre l'Europe et l'Afrique, et que ce pont, aujourd'hui, c'est l'avenir de l'animation aussi. Voilà. Je vous remercie tous. Et je suis désolé pour cette réunion. En tout cas, je suis infiniment touché par cet hommage, même si les hommages, quelque part, ça fout les jetons, comme je dis. Le jury, vous savez que le festival est développé. Compétition court-métrage et long-métrage d'animation. Alors, pour le jury présélection, je vous demande de vous aider, s'il vous plaît. Donc, j'ai un jury qui n'est pas là, je pense, aujourd'hui parmi nous ce soir, journaliste, Maroc. Emilio de la Rosa, qui est producteur et réalisateur, qui vient d'Espagne. Emilio dans l'avion. Il est là? Il est dans l'avion. D'accord. Patrick Hénaud. Patrick, c'est de Rosa. Lycée Paul Valéry et de la sélection internationale du lycée qualifiant Moulay Ismail, Reda Boudrous, Ayoub Sadek, Hid Jendara, Philippe Théry. Alors, ces deux jurys sont encadrés par Madame Amélie Macaire, Madame Delphine Armand, Jean-Michel Bon du lycée Paul Valéry. Voilà.